أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الأول قبل الإنشاء والآخر بعد ثناء الأشياء، العليم الذي لا ينسى من ذكره ولا ينقص من شكره ولا يخيب دعاء من دعاه ولا يقطع رجاء من رجاه. خلت الألسن عن غاية صفته وانحصرت العقول عن كنه معرفته، وتواضعت الجبابرة لهيبته وخر كل عظيم لعظمته. وله الحمد متواترا متسقا ومتواليا مستوسقا، وصلوات وسلامه على محمد وعلى آله دائما سرمدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبقى في الليل إذا يغشى وفي النهار إذا تجلى، وتدوم بدوام الآخرة والأولى. وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وقدوتنا وهدينا ومرشدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين، وارض اللهم عن الصحابة الأخيار من المهاجرين والأنصار، وعنا معهم بمنك وكرمك يا ذا الجلال والجلال والإكرام. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: الحمد لله الذي أنزل على